يقوم طبيب النساء بإجراء الجراحة القيصرية مباشرة بعد بدء تأثير المخدر. يتم إحداث شق جراحي في البطن. في معظم الحالات يتم اللجوء للشق الصغير السفلي الأفقي في جدار البطن. يبدأ الطبيب بشق طبقات الجلد ثم طبقات ما تحت الجلد حتى يصل إلى عضلات البطن وجدار الرحم. يتم إخراج الجنين بشكل سريع، كما يتم قطع الحبل السري وإخراج المشيمة بأكملها. أثناء ذلك يبدأ الطبيب بخياطة جدار الرحم بواسطة غرز صلبة وتستطيع الصمود لفترة طويلة، ثم يتم خياطة جدار البطن وعضلاته والطبقات الجلدية. يتم إغلاق الشق الموجود في الجلد بواسطة دبابيس معدنية ويتم وضع ضمادات عليه. تستغرق هذه الجراحة غالبا من 30 إلى 40 دقيقة. وإليكم بعض المضاعفات التي قد تكون محتملة للعملية القيصرية. تمزق في جدار الرحم، ومن النادر حدوث هذا الأمر نتيجة لجراحة قيصرية واحدة، ولكن نسبة حدوث هذا الأمر تزداد في حال القيام بالعديد من الولادات القيصرية، خاصة عندما تكون الولادة طبيعية مهبلية من بعد التوليد لعدة مرات من خلال الجراحة القيصرية بسبب الضغط الواقع على الرحم الناتج عن التقلصات. ضيق في التنفس عند الجنين، هذه الظاهرة نادرة نسبيا، وهي تحدث بسبب عدم تفريغ رئتي الجنين من السوائل، وهو الأمر الذي لا يحدث بالولادة الطبيعية بسبب الضغط الهائل المتواجد في قناة الولادة. لذلك يتواجد طبيب الأطفال في كل ولادة قيصرية، وغالبا يفضل بأن تبقى المريضة بوضعية الاستلقاء لمدة 24 ساعة الأولى بعد الجراحة، والامتناع عن التحرك بشكل كبير. في حال كانت تشعر المريضة بالألم في منطقة الشق الجراحي يمكنها تناول مسكنات الألم، ويتم إزالة الدبابيس من الشق الجراحي بعد 2 إلى 3 أيام، وتتم إزالة الغرز بعد أسبوع كامل. في حال لم تظهر أي تأثيرات جانبية خاصة بعد انتهاء الجراحة يمكن للمريضة أن تغادر المستشفى بعد 48 ساعة من انتهاء الجراحة. ومن المحبذ العودة لمزاولة النشاط البدني الطبيعي بشكل تدريجي فقط. الولادة القيصرية هي عبارة عن تقنية جراحية لولادة الجنين. هذه الجراحة تتم عن طريق القيام بشق البطن فوق الرحم من أجل إخراج الجنين والمشيمة كبديل للولادة المهبلية الطبيعية. وهناك نوعان أساسيان من هذه الجراحة بحسب نوع الشق. أولا الشق التقليدي، وهو شق عمودي علوي يتم القيام به في مركز البطن. ثانيا الشق السفلي، والذي هو عبارة عن شق أصغر ومنخفض نسبة للشق العمودي، وهو الأكثر استخداما في يومنا هذا. ومن المتبع تصنيف الولادة القيصرية لجراحات مخططة وجراحات طارئة أيضا. الجراحات الطارئة هي الجراحات التي لم يتم التخطيط لها مسبقا، وغالبا يتم القيام بها بسبب حدوث مضاعفات خلال عملية الولادة، مثل عدم تقدم الولادة كما يجب أو بطء معدل نبضات الجنين وغيرها. الحالات الطبية التي تستدعي القيام بهذا النوع من الجراحة تشمل الآتي: أولا حمل النساء في سن متقدمة. ثانيا الوزن الزائد. ثالثا وضعية الجنين غير السليمة في قناة الولادة مثل وضعية مؤخرة. رابعا ولادة أكثر من جنين في وقت واحد. خامسا مقدمة الارتعاج. أخيرا الخضوع لولادة قيصرية في السابق. وهناك بعض النساء التي تفضل الولادة من خلال هذه الجراحة لكي تتجنب آلام الولادة، أو من أجل أن تلد في تاريخ محدد، أو لأسباب أخرى. نسبة إجراء هذه الجراحة في ازدياد مستمر. يشمل التحضير لهذه الجراحة القيام بالتخدير الموضعي، والذي يسمى تخدير فوق الجافية أو التخدير النخاعي. يتم القيام بالتخدير فورا قبل الجراحة عن طريق إدخال إبرة إلى النخاع الشوكي بهدف تخفيف الألم وتثبيط الشعور في منطقة الحوض وما دونها. إذا كانت المرأة الحامل تتمتع بصحة جيدة لا داعي لإجراء أي فحوصات قبل العملية. في بعض الحالات يطلب من المريضة القيام بفحوصات العد الدموي الشامل أو وظائف تخثر الدم.